السلام عليكم. الدكتور تحماني عمر، اخصائي جراحه العظام والمفاصل. في هذا الجزء الثاني المتعلق بمرض احتكاك الركبه، او راه غونارتروز بالفرنسيه، او البروده ديال الركبه بالدارجه، غادي نتكلم على اعراض المرض، كيفيه التشخيص، كيفيه العلاج، واخيرا كيفيه الوقايه. قبل ما ندخل لصلب الموضوع، غادي نعطيكم واحد التعريف سريع لهذا المرض، خصوصا للناس اللي ما شافوش الفيديو الاول ديالي اللي هضرت عليه على التعريف ديال المرض والاسباب ديالو. واللي ما شافش الفيديو الاول كننصحوا انه يشوفه باش يقدر يتبع معايا ويفهم هذا الفيديو هذا ان شاء الله. بطريقه مبسطه، مرض احتكاك الركبه كيقيس واحد جوج المكونات اساسيين للركبه، اللي هما الغضروف او القروش بالدارجه، والمكون الثاني هو السائل الزلالي او الزيت الركبه بالدارجه. هاد المكونات بجوج بهم كيقيسهم هذا المرض احتكاك الركبه، وهما الدور ديالهم هما بيان سور هما اللي كيخليو ان الركبه تتحرك وتتنى بطريقه سلسه وسهله وبدون الام. دونك هاد جوج المكونات ملي كيتقاسوا كيعطيونا مرض احتكاك الركبه. غندوزو لاعراض المرض. هذا المرض كيقيس خصوصا الناس الكبار. شنو هما الناس الكبار؟ هما اللي فايت السن ديالهم 60 سنه. دونك هذا مرض كيتسمى مرض العمر، بحال الشيب، بحال التجاعيد. دونك هذا المرض هذا كيقيس خصوصا الناس الشارفين. يمكن له كذلك انه يقيس الناس الصغار، ولكن ما كيدخلوش في نطاق هذا الموضوع ديالي انا. ولكن هذا الموضوع هذا غنتطرق له ان شاء الله في فيديو اخر باش نشرح مرض احتكاك الركبه للانسان الصغير. الاعراض المرض يمكن نخلصوها. في اول حاجه الالم. الانسان كيجي عندك يقول لك عندي الحريق في الركبه ديالي، ما كنقدرش نتمشى عليها. الالم كيتزاد سورتو ملي كيبقى الانسان واقف بزاف، ملي كيبقى يتحرك بزاف. في الليل الالم كينقص. دونك لان هاد الالم ميكانيكي، يعني كيكون خصوصا في الوقت اللي كيكون الانسان كيحرك الركبه ديالو وكيكون العظومه كيتحكوا كيعطيو الحريق. ملي كيرتاح كينقص الالم. هذا هو العرض الاول لهذا المرض. كاين اعراض اخرى منها الانتفاخ. كيقول لك كيجي عندك المريض كيقول لك راه الركبه ديالي كتنفخ عليا. كاين اعراض اخرى منها الصعوبه ديال انه يطلع ويهبط في الدروج. لان علاش؟ لان في الطلوع والهبوط ديال الدروج كنتنيو رجلينا بزاف. ملي كنتنيو رجلينا بزاف كيتزاد الاحتكاك، دونك كيعطينا الالم بزاف. هادشي علاش كاين المريض كيقول لك ما نقدرش نطلع الدروج، ما كنقدرش نهبط الدروج. دونك هذا ما بين الاعراض ديال المرض. وفي نفس السياق يمكننا نهضروا على الصلاه. كاين المريض اللي كيقول لك انا ما كنقدرش نصلي وما كيقدرش نسجد. بيان سور حاجه طبيعيه، لان في السجود كنتنيو ركابينا بزاف، دونك الاحتكاك كيكون بزاف، دونك كيتالم المريض. في المراحل الاخيره ديال هذا المرض احتكاك الركبه يمكن المريض ما يقدرش كاريمون انه يتمشى عليه، فواغ انه كيتكرف، يعني الرجل ديالو كتجمع، ما كيقدرش يبقى يتمشى على الركبه ديالو. هذا بالنسبه للاعراض. هنا باش نديرو التشخيص، باش الطبيب ديالك يعرف ان عندك مرض احتكاك الركبه او لا ما عندكش. من بعد ديك الفحوص السريريه الطبيب ديالك كيطلب لك واحد الراديوات ضروريين باش نعرفوا واش عندك مرض احتكاك الركبه ولا ما عندكش. شنو هما هاد الراديوات؟ اول راديو اللي كنطلبوه هو واحد الراديو صوره ديال الركبه، صوره اماميه وصوره جانبيه. ولكن كيفاش؟ خصو المريض يكون واقف وهو كيدير هاد الصوره. علاش؟ باش لان ديك الوقوف كيخلي الركبه تهز الثقل ديال المريض،
وهكذا يمكن نشوفوا ان العظم كيضغط على خوه العظم. دونك كنشوفوها في التصويره. الا درنا واحد الراديو جالس، المريض كي هو جالس ما كنشوفوش ديك الاحتكاك كما هو واقف. دونك ديما كنطلبوا واحد الراديوات ديال الركبه، صوره اماميه وصوره جانبيه، والمريض واقف، ضروري يكون واقف. هذا الراديو الاول اللي كنطلبوه. الراديو الثاني اللي يمكن نطلبوه، وهو الصراحه ماشي ضروري، ماشي جميع الاطباء كيطلبوه، هو واحد الراديو اللي كيحسب لنا التقويصه ديال الاطراف السفليه. هذا الراديو كيتسمى بالفرنسيه ان بونغونوغرام، وهو الراديو اللي كيقبض من المرود او الورك حتى الرجل. الراديو كيقبض الاطراف السفليه كامله. علاش باش كيقدر يسمح لنا نحسبوا التقويصه ديال الرجل بطريقه مدققه. وهو هذا البونغونوغرام كنحتاجوه خصوصا في واحد العمليه جراحيه اللي هي ديال استبدال الركبه. كاين راديوات اخرى يمكن نطلبوها، ولكن على حسب الحالات، ما كنطلبوهاش دائما. دونك على حسب الطبيب ديالك وعلى حسب الحاله ديالك يمكن له يطلب لك الراديوات. ومن بعد الفحص الاشعاعي يمكن نقسموا المرض ديالنا لثلاثه ديال المراحل او ثلاثه ديال الدرجات بطريقه مبسطه. يعني كاين الدرجه الاولى هي الدرجه البسيطه، الدرجه الثانيه الدرجه المتوسطه، والدرجه الاخيره هي الدرجه المتاخره. ندوزو للعلاج، علاج المرض احتكاك الركبه. هذا العلاج كيتغير على حسب هاد المراحل ديال المرض. نبداو بالمرحله البسيطه. المرحله البسيطه شنو كيوقع فيها؟ كيكون واحد النقص ضعيف للسائل الزلالي او زيت الركبه مع احتكاك بسيط او نقص بسيط ديال الغضروف. في هذه المرحله العلاج بسيط، كيكون غالبا غير بالادويه بحال مضادات الالتهاب، واحد الادويه اللي هما كيكونوا كيتسموا بحال مضاد للاحتكاك، وبعض الادويه الاخرى ديال الالام. هذا من جهه. ويمكن من غير الادويه يمكننا ننصحوا نعطيو للمريض بعض النصائح اللي كيخليوه ما يزيدش يوقع له احتكاك فوق من الاحتكاك. وهاد النصائح غنهضروا عليها في هذا بالنسبه للدرجه الاولى. الدرجه الثانيه ديال المرض، في الدرجه الثانيه كاين بزاف الصراحه ديال طرق العلاج. منهم هو لي زانفيلتراسيون. لي زانفيلتراسيون هما واحد الشوكات كندقوهم في وسط الركبه. شنو هما هاد الشوكات؟ هاد الشوكات واحد الزيت اصطناعي كيعوض ديك السائل الزلالي ديال الركبه، كنعوضوه بواحد السائل حتى هو اصطناعي لزج اللي كيسهل التنين ديال الركبه. شنو كيتسمى بهذا السائل بالفرنسيه؟ كيتسمى لاسيد هيالورونيك. كندقوه في وسط الركبه باش الركبه كتنقص الاحتكاك ديالها. هذا طريقه من الطرق ديال العلاج الدرجه الثانيه ديال الاحتكاك. كاين واحد الطريقه اخرى ديال العلاج ديال الدرجه الثانيه اللي هي حديثه، هي يمكن تكونوا كتسمعوا بها، هي لا بي بالفرنسيه بلازما ريش اون بلاكيت، وباللغه العربيه بلازما غنيه بالصفائح الدمويه. شنو هي واحد الدم ديال المريض، دمو كنجيو كنديروا له بريليفمون، كنهزوه وكنصفيوه في واحد الاله. ملي كنصفيوه الدم ديالنا كيعطينا واحد الماده بحال الزيت ولكن خرجناه من الدم ديال المريض. دونك ماشي اصطناعي. ديك الزيت كنجيو كندقوه كنحطوه في وسط الركبه اللي فيها الاحتكاك. دونك شنو كيوقع؟ بيان سور كينقص لنا الاحتكاك والمريض كيحس بتحسن. وهذه طريقه حديثه
وتثبت بالدراسات الحديثة أنها عندها مفعول في علاج احتكاك مرض احتكاك الركبة. يمكن لي نتطرق كذلك في هذه المرحلة المتوسطة من المرض على واحد العلاج، ولكن هذا العلاج هذه المرة علاج جراحي، وكنديروه خصوصا الانسان اللي عنده رجلين ماشي متوازين، عنده مقوسين كما شرحت لكم. هذا الانسان اللي عنده رجلين مقوسين كيتعرض لهذا احتكاك الركبه في سن مبكره، يعني يمكن بعد 40 عام، ماشي حتى 60 40 عام يمكن له يبدا يعاني من مرض احتكاك الركبه. والعلاج عند هاد الناس هادو هو اننا كنقوموا تقويم ديال هاد الساقين، وكنخليوهم يكونوا متوازيين، ما كيبقاوش مقوسين، دونك كيرجعوا متوازيين. وغندوزو الان المرحله الاخيره ديال العلاج احتكاك الركبه. في المرحله المتقدمه ديالو هو باستبدال كلي المفصل بمفصل اصطناعي، هي بالفرنسي اللي كنقولوا له بروتيز توتال دو جونو او بي تي جي. في هذه المرحله الاخيره شنو دونك الاحتكاك كيكون كبير، كيكون تاثير كبير على الحياه اليوميه ديال المريض. في هذه الحاله هذه كنضطروا اننا نبدلوا الركبه كامله بواحد لا بروتيز توتال دو جونو. هنا غنوريكم لا بروتيز توتال دو جونو، هي هذه هي اللي كنبدلوا وكنديروها للمريض. هذه كتكون من جوج الاجزاء، الجزء اللي كيكون في الساق والجزء اللي كيكون في عظم ديال الفخذ. وغنتطرق ان شاء الله في واحد الفيديو غنديرو ان شاء الله خاص غير بهاد لا بروتيز، بهذا العلاج هذا اللي هو استبدال كلي للركبه، باش يتمكنوا ان شاء الله من الفهم ديالو على ما يرام ان شاء الله. اخر شابيتر ان شاء الله غنهضر عليه هو كيفيه الوقايه من مرض احتكاك الركبه. اول حاجه اللي غنهضر عليها هي الوزن. الانسان ثقيل كيهلك الركابي، دونك الانسان الا بغى يحافظ على الركابي ديالو خصو يضعف. كنصح سورتو النساء انهم يضعفوا باش يحاولوا على الركابي ديالهم. علاش كما شرحت لكم في الفيديو الاول، الانسان مثلا الله خلق لنا الركبه كتهز 60 كيلو وانا هز عليها 100 كيلو. هذه حاجه طبيعيه انها غتهلك بسرعه وغتعيا بسرعه، ماشي بحال انسان اللي عنده ركبه اللي كتهز 60 كيلو هو فيه 60 كيلو. يعني في عوض الركبه ما تعيش مثلا 50 عام وانت صحيح او 60 عام وانت صحيح، غتوصل مثلا غير 40 عام غادي بداك الالم ديال مرض احتكاك الركبه. هذه اول نصيحه هي اننا نطيحوا الوزن ديالنا ونضعفوا. خصو الانسان ويمكن نعطي مثال ديال هذه القضيه ديال الوزن بالطوموبيل. كل ما هزيتي عليها الثقل وتمشيتي بها مده طويله كل ما كتهلك لها لي زامورتيسور ديالها. وكذلك الركبه كل ما هزيتي عليها شي ثقل بزاف وبقيتي كتوقف عليها بزاف، كتمشي عليها بزاف، كل ما كتهلك الركبه ديالك. هذا بخصوص الوزن. كاين واحد النصائح اخرى يمكن لي نطرق لها، هي مثال ديال الطلوع والهبوط ديال الدروج. كل ما نقصنا في الطلوع والهبوط ديال الدروج كل ما كان افضل، كل ما نقصنا الاحتكاك ديال الركبه خصوصا عند الانسان الكبير. ولهذا في نفس السياق نطرق على الصلاة. الانسان كبير من يبدا كيحس ان الركبه ديالو كتضرو
أو لا عنده مرض احتكاك الركبة، من الأفضل أنه يصلي على كرسي. علاش؟ لأن كل ما سجد كل ما الركبة كتزيد تحك، وكل ما كيزيد المرض، كيزيد يصعب وكيزيد الحريق. ولهذا من الأحسن أن كنصح المريض أنه يصلي على هو جالس على كرسي. من بين النصائح عاود هي وضعية الجلوس. مثلا وضعية الجلوس باللغة العربية القرفصاء. شنو هذا الجلوس القرفصاء؟ هو الجلوس مثلا كنقولوا حنا في الطواليت البلدية. حتى هاد الوضعية هذه صعيبة للركابي، كتهلك ركابي. لهذا كنصحوا الناس انهم يستعملوا اكثر الطواليت الرومية على الطواليت البلدية، لان الطواليت الرومية ما كيكونش ديك التني الكلي للركبة، وهكا ما كيكونش الاحتكاك كبير على مستوى الركبة. واخيرا في الوقاية بالنسبة للرياضة كنصح الناس باش ما يتصابوش باحتكاك الركبة انهم يبتعدوا على الرياضات القفز اللي هي بالفرنسية لي سبور دو سو. علاش؟ عادية. نعطيكم ديما المثال ديال الطوموبيل اللي كتمشي في لي سوكوس بزاف كيتهلكوا لها لي زامورتيسور بزاف دغيا. كذلك الركبة. الرياضات اللي فيهم القفز كاملين كيهلكوا الركابي. نعطيكم مثال: الركض، الباسكت، الهوند، كرة المضرب، التنس. هادو كاملين رياضات كتهلك الركبة. والرياضات اللي كنقدر ننصح بها هي رياضة السباحة ما كيكونش فيها القفز، الدراجة، ركوب الدراجة. واخر رياضه اللي هي مهمه هي ركوب الخيل. هاد الرياضات اللي هما مهمين يمكن نديروهم كيخليونا نقويو العضلات ديالنا ولكن بلا ما نضروا الركبه ديالنا. فوالا هادشي اللي كاين بالنسبه لهذا الجزء الثاني اللي متعلق بمرض احتكاك الركبه. كنتمنى انكم يكون عجبكم هذا الجزء، وان شاء الله في واحد الجزء واحد اخر غنطرق مواضيع اخرى، وغنطرق خصوصا ان شاء الله على نطرق في موضوع كما قلت لكم قبيله ديال العلاج الجراحي باستبدال الركبه الاصطناعيه. ان شاء الله غنشرح لكم شنو هي الركبه الاصطناعيه، كيفاش كتجرى العمليه، النتيجه ديالها، كل شيء متعلق بهذا الاستبدال الكلي للركبه. وشكرا.